مع قناة رستم تي في الرياضية، متواجدين في الملعب تاع البليدي دائما كما جرت العادة. اليوم كان مقابله مصيرية بين فريق منير وفريق الحسينية بقيادة اللاعب القدير فتحي. نشوف الطاقم التحكيمي وعلى راسه السي عبد القادر. عبد القادر، اعطينا كلمة حول اللقاء هذا، شفتك كنت معك. مقابله تجميع الكره الرياضية ان شاء الله. هذا سمى اول ماتش، اول لقاء تاعهم بالنسبة للفريقين، وان شاء الله نروح الرياضية وهذا ما نتمنى لهم ان شاء الله. ان شاء الله. le meilleur qui gagne، هذه هي. بارك الله. المساعد الاول رياح، المساعد الاول. بسم الله، السلام عليكم. ثاني هذه المقابلة ان شاء الله premier match هذا، نتمنى الروح الرياضية ونتمنى التفاؤل وان شاء الله يكون الخير ان شاء الله. ان شاء الله. شوفوا المساعد الثاني حكيم خويا. نتمنى هذه تكون فيها روح رياضية، مقابله عادية، le meilleur qui gagne ان شاء الله. بارك الله فيك. شوفوا قائد الفريقين، شوفوا منير وسي فتحي. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، مقابله ان شاء الله تكون مقابله جميلة ورائعة كما نقولوا احنا بالنسبة للشباب تاعنا هنايا بلديه البشرة، نشرفوا الحضور ان شاء الله اللي راهم الجمهور اللي حاضر هنايا، وان شاء الله تكون روح رياضية عالية ان شاء الله. ان شاء الله. بالنسبة لنا احنا الاخ فتحي راه صديق وزميل محبوب القلب. ان شاء الله. السلام عليكم، احنا عندنا المباراة الاولى اليوم ضد فريق منير، ان شاء الله تكون مباراة جد جيدة، المهم نشرفوا بلديه مسرى الكره الجيدة ان شاء الله. واش تقولنا للشباب اللي راهم منحرفين عن الطريق هذه، سي فتحي انت وسي منير، واش ان شاء الله الرياضة اللي ماهوش يمارس الرياضة بالاساس؟ ان شاء الله يكونوا من يدخلوا العبرة منا احنا ان شاء الله، يولوا يلعبوا ان شاء الله football كما احنا نلعبوا، تكون حاجة جميلة في بلديه مصر ان شاء الله، ويكونوها باطمئنان وان شاء الله وتكون حاجة رائعة ان شاء الله. ان شاء الله. سي فتحي، اخر كلمة، اخر كلمة. ان شاء الله تكون مباراة مليحة. بارك الله فيك، مشكورين ان شاء الله. والله جمهور غفير الله يبارك، يعني المقابلة الثانية هذه خير من المقابلة الاولى، يعني على حسب ما نشوف الجمهور هنايا ما شاء الله جمهور غفير يعني. رشيد رشيد غدوه قلشني غدوه ان شاء الله. انطلقت المقابلة بين الفريقين، البداية الاولى هذه البداية اللقطة الاولى. رشيد رشيد غدوه قلشني. الانتخابات طلعوها ان شاء الله. النوي، جبتك قانون تقول لي النوي، جبتك قانون. عبد الرحمن مرتاح؟ شكون مرحبا؟ انا الي متعه هنا. زغب لي بيبو شارة بيبو. ديكا ديكا بيبو شارة دير لها. شكون بيبو؟ بيبو من اللي قلبك هكا. هو بيبي، هو بيبي. والله العظيم وكع. قال لي خرج. هاي الحمر. كي تكيو باش بواحد. السلام عليكم جماعة، الله يسلمك. صحيح. تبع خويا. هكا. واحد واحد. هيا ادخل ادخل هيا ولي ولي. عربي ما تلهاش، عربي ما تلهاش. اول هدف فريق منير. معليش العب العب العب. كذا ايه شو بيه؟ عبد الله زوج على واحد، زوج على واحد. لا علاقة بالبالو كاع. صراحة تعادل لإصابة هدف مقابل هدف. فريق الحسينية يعدل النتيجة عن طريق اللاعب المخضرم فتحي. قولوا لي نجي، ما كاش مشكل. صحيح ما كاش مشكل. خلع. شابه الاولى يا صاحبي. انا جاي هاي اضحك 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 اضحك. مشني تقول في حبس. شوف كيف هذاك بالبين. شكون؟ نوي هابط. مد البارح. الإعادة. جيب الطالب يرقي الريح طيحه. هذا مع الشيخ. هذا سيبورتي كاع. قردي بروح صفا جنبه. عندي تاع دورو هكا. والصغير فيهم كاع. هكذا هما. ها؟